السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعائلة، نتوما والاسرة ديالكم واللي عزيز عليكم ان شاء الله. وكيف العادة نبداو كلامنا بالصلاة والسلام على سيدنا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يا رب العالمين. طولت عليكم البنات الغيبة، ولينما انا رجعت لكم فيديو جديد ان شاء الله، كله حماس كله طاقة ايجابية، ديما الجديد. واخا كنطول البنات كنحاول نرجع لكم بطاقة ايجابية بشي حاجة جديدة، ماشي الروتينات ديما ديما، ماشي الفلوقات ديما ديما، ماشي الخرجات ديما ديما، ماشي الدار ديما ديما. المهم كنحاول ننوع لكم الفيديوهات باش الانسان ما كيملش، باش مرة لداخل في الدار مرة برا. ان حياتنا ماشي ديما هي الكوزينة، حياتنا ماشي ديما هي الخدمة، حياتنا ماشي ديما غير المساريه، حياتنا ماشي ديما غير المرض ولا. يعني الانسان ديما كتجي فترات كتكون كما قالوا طالعه، فترات اللي نازله، المرة كيكون المرض، مرة كيكون الفرح، مرة كيكون القرح، والدنيا هي هذيك. هاد البنات اليوم غادي نشارك معكم واحد الفيديو مغاير تماما. هذا الفيديو هذا او هذا الحدث هذا كنتسناوه من مده هذه، والحمد لله كتاب لينا وغادي نشاركو معكم ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ مزيان هانيين بخير. المهم غادي نبدا معكم هذا الفيديو هذا، المهم غنصور لكم هذا الشيء، مازال ما غنقول لكمش فين غادي نمشيو فين غادي نشدو الطريق ان شاء الله، حتى نخليها لكم مفاجاة. المهم هنا غادي تشوفوني جمعت واحد المقيله والطبسيل هذا خلاص كبير، هادو صغارين سليفات، واحد الموس معلقه. غتقولوا لي يا نوره وقيله خارجه، اياه البنات ان شاء الله. المهم هنا عندي زبيته، وهنا عندي حبوب اتاي والسكر، هنا عندي المريحة هانتوما البنات انا ما مقوياش، هنا عندي غير ال confiture وعسيله، هنا درت واحد شوية ديال البصيله وشوية د المطيشه وشوية ديال البطاطا، هنا عندي واحد الفروجه اللي طيبته وحمرته، وهنايا عندي هنايا واحد الحريشه صايبتها قبيلة. كنت نشارك معكم الطريقة ان شاء الله في شي فيديو اخر. وهنايا عندي شوية ديال الفقاص، معرفتش علاش الكاميرا كدير هكاك. وهنا عندي شوية ديال الفقاص. صافي غادي نجمع هادشي ان شاء الله حتى نرجع معاكم. الحويجات اللي جمعتهم ان شاء الله حتى نرجع معاكم ونقول لكم البنات فين ان شاء الله شادين الطريق. يلا صافي البنات هنايا راه الصباح، صافي جمعت دوك المسائل بالليل باش ما شي الصباح عاد نبقى كما قالوا كنتفتف هنا وهنايا، نقدر ننسى شي حاجة. شحال من مرة ديك الجمعة ديال الزريب كنساو شحال من حاجة كتكون ضرورية. صافي هنا رحنا نضنا شادين الطريق. شوفوا ما شاء الله التشتيوه اللي طاحت، الدنيا اختارت، الدنيا رجعت غزاله برا، غير ديال شي خريجة في الطبيعة. ايوا البنات صافي رحنا شادين الطريق المكناس، غادي ندوز نهزو ماما ان شاء الله هي واختي، باش عاد غادي نكملوا الطريق للمدينة اللي غادي نمشيو ليها. المهم ما بغيتش نحرق لكم كما قالوا الاحداث، قلت خليني نمشي معكم étape étape. هنا راه حنا شادين البنات الطريق l'autoroute، حسن باش اننا نوصلوا شوية دغيا، لحقاش راه درنا ال retard بزاف. المهم وقعت هاد شي حاجة اللي خلاتنا نديروا ال retard، داكشي علاش. اما رحنا مقلعين الصباح بكري، وانما الحمد لله هنا صافي راه حنا قربنا ندخلوا للمدينة اللي رحنا فيها. une fois غندخلوا ليها يقدر تعرفوها غير من الطاكسيات، اللون ديال الطاكسيات ديالها والطوبيسات يقدر تعرفوها البنات. هو هذا الطوبيس البنات، حنايا رحنا في القنيطره، جينا للقنيطره الحمد لله وصلنا على خير وبخير. هنا صافي رحنا غادي للدار اللي غادي نكريو. هضرنا مع السمسار في الطريق، ومهم قلنا له شي دار نقية وزوينه، وحنا اسره زعما ماشي غير جوج الناس ولا معنا ماما معنا اختي، داكشي علاش خاصنا شي دار نقية تكون زوينة. ايوا هنا شوفوا البنات الحال كي دار بحال بغات طيح الشتا، وكنا كنتمناو انها ما تطيحش. حيت البنات انا صراحة الله من الناس اللي كيبغيو الصيف الربيع، ما كنقدش على الشتا والبرد بزاف، وانما الحمد لله الشتا راه كتنفعنا، كون ماشي هي راه الانسان ما يستمرش في الحياة. ايوا صافي قلنا وقيلا راه غادي طيح الشتا، ساعة الحمد لله لقينا الجو دافي، واخا ان مغيم الجو دافي لا علاقة مع المدينة ديالنا البرد. صافي رحنا قربنا، والناس اللي كيعرفوا القنيطره المهم حنا كرينا في الطيبيات. صافي غادي نوصلوا غادي نوجدوا الماكلة ديالنا حيت متنا بالعيا. ايوا صافي البنات غير دخلنا هنايا راه ردينا شوية ديال الدجاج كيسخن، ها هو هنا غنديروا الفريت. صافي اختي هنا قطعات الفريت، هنا درنا شليضه تعاون انا واختي، هنا كتغسل اختي امي عناد، كتغسلوا امي عناد. ما لقيناهم هنا ديالهم، درنا تيدو جافيل. بقاو نيت هاد التيد ها جافيل. ايوا كنعاودوا لهم الغسيل، نزيدو نتاكدوا منهم، خفنا نحتاجوا شي حاجة ونستعملوهم. صافي هذه الكوزينة البنات، انا نسالي نتغداو ان شاء الله. هنا خلاص ديك الروينه، المهم هذوك الزليفات وهنا شي ملوي وشي. مرحبا بكم عندنا. ايوا ها انتم اختي كتقول لكم مرحبا بكم. صافي حطينا هادشي هنايا، قلنا نسبقوا اول حاجة نسبقوا نديروا الغدا، حيت صراحة الله جانا الجوع. ايوا ديك الساعة وعاد نولي نصور لكم البنات الدار، وندير لكم واحد الجولة هنايا غير الكوزينة، وندير لكم جولة في الدار كاملة ان شاء الله. يلا البنات انا نكملوا الغدا، نحطوا الغدا ان شاء الله نتغداو وانا معاكم. صافي البنات هنا حنا وجدنا غديوه دغيا دغيا. المهم غير قليت الفريت ودرنا شلاضه، حطينا هنا شوية الزويتينات اللويمينات وخبيز، وصافي غادي نتغداو ان شاء الله. الا لقينا الحال باقي شوية نخرجوا. بغيت نصور لكم البنات جولة في الدار، وني شفت الصالون وقيله فيه ديك التريه خاسرة. المهم انا غادي نشوف، نحاول غنصور معكم ان شاء الله. صافي البنات من بعد ما تغدينا وارتاحينا شوية هنا كنصور، وانما البنات خايفة ما نكذبش عليكم، خفت على التليفون ديالي حيت راه شي 10 د الليل هادي ولا 11 بحال هكا، لقينا نص المحلات اصلا بدا كيسد والبرد. صافي غنرجعوا فحالنا، ما بعدناش بزاف، عيينا الناس مع الطريق. صافي غادي ندخل للدار، غندير لكم جولة في الدار كاملة ان شاء الله. عاد ديك الساعة غادي نمشي للناس. هانتوما البنات ملي كندخلوا من هنايا باب الدار، هذا باب الدار، كاينه هنايا en face، كاينه بيت النعاس، ها هي هادي جاية صراحة الله simple وزوينه. كاينه هاد الكوافوزه، كاينه تما، كاين هاد السرجم او باب كيطلع على la cour برا، دايرين هاد السخان هذا هنايا. ايوا صراحة الله الجو ما باردش بزاف. كاين هاد ال table de nuit هنايا، صراحة الله داكشي زويون انيق نقيقي هكا. جاية بيت النعاس هنايا، صافي حاطين فيها هاد المانطه هادي، بقى حنا راه جبنا المانطات ديالنا. صافي جاية هكا خاوية. وهنايا كاين هاد البلاكار اولا الماريو على هاد الشكل هكا. صافي كاينه الدريه هادي هنا. صراحة الله بيت كبيرة البنات، راها كبيرة نيت وواسعه. انا كنحاول نصور لكم جميع الاتجاهات ونقيقيه، المهم مصلوحه والثمن مناسب. الثمن البنات انا غادي نقول لكم في الاخر ديال الفيديو. صراحة الله الثمن مناسب البنات. ها انتم كيف كتشوفوا هذا، انا غادي نحلو لكم تشوفوا. هانتوما البنات راه كيطلع على la cour برا. هذيك البنات الكوزينة انا غادي ندوزو نصورها لكم. كاين هاد la cour هذا هكا كاع برا على هاد الشكل. نسدو صافي، نسدو على هاد الشكل. ملي كتخرجوا من هنا البنات و en face كتلقاو الكوزينة، وهنا ملي كتخرجوا من بيت النعاس ها هو en face كتلقاو هنايا الكوزينة جاية على هاد الشكل، حتى هي كبيرة واسعة. هانتوما البنات كاينين هنا هاد النشاره د الحوايج، جاي هنا واحد salle à manger صغيرة هكايا. هنا دايرين الثلاجة حتى هي، وهنا خلاص بلاكارات. هانتوما البنات كي كتشوفوا، هانتوما نخلط دايرين المعينات. حنا راه عاودنا غسلناهم كاملين بالتيد وجافيل، ما نعرفت وجبنا معيناتنا، قلنا ربما نساو ولا ننسو شي حاجة ماشي من الماعن ديالنا. كتجي الكوزينة هكا كبيرة حتى هي فيها la cour، ها لكم هو la cour. وهذا هو بيت النعاس اللي وريت لكم قبيلة. الكوزينة هكذا كتجي دايرين هاد التريه زويونه، جاي الشكل اللي راه فيها الاحمر، هنا ما يبانش حمر بزاف. هنا خلاص دايرين هاد البلاكارات هكا كبير حتى هو. صافي هذه هي الكوزينة البنات كيف كتشوفوا، صراحة لا زويون هادشي نقيقي، والعائلة كبيرة هكا ولا صغيرة صراحة لا راه كافي. دوك الوريدات اللي هي ملي كتخرجوا عاوتاني ملي كتخرجوا من الكوزينة كتلقاو هنايا en face. هذا البنات هو بيت النعاس الثاني، ما صورتوش معكم البارح حيت كانت فيه ماما واختي. داكشي علاش هذا خلاص البالكون راني ما مطلعاش، حيت البنات كنصور معكم هادشي حتى الكماله حتى الغدا اللي عاد كملت لكم. كاين هاد البلاكار هنا وهاد التريه جاية على هاد الشكل هكا. هنايا ناموسيه راها ديال جوج، راها كبيرة يا البنات، حيت مشى علينا الحال. راه كنصور لكم الفيديو بزاف باش تقولوا راني ما كنساكمش. وهنا البنات كاين هاد ال meuble هذا ديال التلفزيون هكا، كاين هاد البوفه هنايا على هاد الشكل، هاد التريه هنايا دايرين هاد الجليسه هادي هنا، وهنايا هاد ال fauteuil هاي، وهاد ال fauteuil هنا البنات. الصالون كنت عواله باش كنصور معاكم، حيت هاد التريه ما عرفتش ما بغاش تشعل، داكشي باش ما صورتش معاكم. صالون كبير البنات، شوفوا راه النيت كبير. نتوما ما صورتوش معاكم البارح حيت كان الظلام، قلت حتى اليوم الصباح، وني الصباح خرجنا بكري كان باقي الحال مظلم، داكشي باش ما صورتش معاكم. جاي على هاد الشكل غزال. هذيك بيت النعاس وهذاك باب الدار، هاد البليصه هادي هنا. وهنايا البنات كاين الحمام، نتوما كاين الحمام هكا، تواليت اعزكم الله. وهنا دايرين الدوش هكا، ندير لكم غير بالزربه. غزاله البنات ونقيقيه، نتوما الديكورات غزالين. صافي على هاد الشكل هكا كتوجد الدار. هادي الكوزينة، هذا بيت النحاس البارح هذا على هاد الشكل، وهذا خلاص الدروج. صافي البنات غتقولوا لي صورتينا بزربه. البنات في الليل ما كملتش معكم حيت كانت ماما تكات صافي نعسات، ما جاتنيش اني نصور في البيت. اختي كنت جالسة انا وياها في ال séjour، داكشي علاش انا نسال غدا اللي عاد كملت معكم. كنا غادي نزيدو ديك الليلة الثانية، قالك الراجل نجلسو حتى الغدا اللي ونخرجوا. لقيت ماما صراحة الله ما مرتاحاش، ماما ما كترتاحش نهائيا في ديور الكرا. شحال من مرة كنقول لها نمشيو لبلاصه نكري وكتقول لك لا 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 من الاحسن لا. ايوا صافي قلت لها لا صافي نرجعوا في حالاتنا. داكشي باش ما كملتش معكم زعما تصور، داكشي باش انا البنات كملت لكم الدورة في الدار او الجولة كاملة في الدار. هذاك الفيديو راني ساكنة راجعه للدار، انا الحدث راني مازال ما شاركتوش معكم. شفت الفيديو جا طويل، جات تقريبا 16 دقيقة غادي 14 دقيقة. قلت صافي غادي نقسم الفيديو على جوج ديال الفيديوهات. ان شاء الله التتمة غتكون في الفيديو الجاي. ردوا البال ان شاء الله الاشعارات ديال من يوصلكم الاشعار ديال الفيديو الجديد. داكشي علاش يلا البنات نخليكم في رعاية الله، تهلاو في راسكم حتى التتمة ان شاء الله. تهلاو في راسكم وبسلامه عليكم.